الله الرحمن الرحيم. خاوتي مرحبا بكم. راهي جاتنا سلعة اليوم، دفعة شابة ما شاء الله. خاوتي تابعوا الفيديو حتى الاخر، واللي يحتاج من هذه السلعة ولا حاب يديها جملة يعيط لي في ال numéro كما العادة 07 78 75 50 48، ولا على الرقم موبيليس 06 64 38 57 65. خاوتي سلعة ما شاء الله كما راكم تشوفوا، كاين فيها les calibres خاوتي كما راكم تشوفوا. ها هي سلعة ما شاء الله خاوتي، هاي سلعة ربي يبارك خاوتي. ما تنساوش الاشتراك تاعكم، حطونا تعليقات. هاي سلعة ما شاء الله خاوتي، بسم الله على بركة الله. هاي خاوتي سلعة، هاي سلعة تحبط، هاي سلعة الله يبارك ما شاء الله خاوتي. اللي يحتاج سلعة هكا خاوتي مرحبا به، خاصته عيادة ولا زعما نقولوا يحب يخدم على روحه خاوتي يعيط لي في ال numéro كيما العادة، وكاين توصيل حتى لباب الدار، يعني اللي يدي جملة ماشي اللي يدي خروف خاوتي. ها نزلنا الكوطة هذه الأولى كيما راكم تشوفوا، هاي دوك نزيد لكم الكوطة الثانية. هاي سلعة ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا، ربي يبارك. كاين سلعة ما شاء الله خاوتي، ها هي. ما تنساوش تحطونا الاشتراك تاعكم، تحطونا تعليقات وتدعمونا خويا ناصر على جال به هو حنا رانا نتواصلوا معكم، وبه هو انتم راكم تتواصلوا معنا. هاي السلعة خاوتي ما شاء الله، هاي كاين هادو الكبار ثنايا وكاين اللي مازال ما بدلوش. السعر ينطلق من 5.5 الى 6، 6.5 حتى 7، 8، 8.5، تسمى على حسب ال calibre وعلى حسب اي مقدور واحد. هاي السلعة، السلعة ما شاء الله خاوتي، ها هي السلعة ربي يبارك. كاين خروف moyen، كاين 25 خروف، اللي حب يديها جملة يخدم على روحه يعاود السوق مرحبا به، نخلي له طريق خاوتي وما كاش مشكل. تسمى انا نبيع جملة، ما نحبش نبيع بالواحد وبالزوج، نحب ندور خفيف هكذا. خاوتي تسمى تفتوفه تاع 200 300 الف ولا اللي كتبها ربي خاوتي ودور. هاي سلعة ما شاء الله، هاي سلعة ربي يبارك. هاي تحبط السلعة الأخرانية، هاي هذا هو خروف ماشي خروفها، هاي ما شاء الله خاوتي. هاي السلعة تحبط، ومرحبا بكم خاوتي. اتصلوا بيا، واللي اتصل بيا وما حكمنيش راني نعاود ان شاء الله باذن الله. واللي حاب يتواصل معايا عبر الفايبر الواتساب مرحبا به خاوتي. ما تنساوش تحطونا تعليقات تاعكم خاوتي، وراهي كاينه السلعة من 5.5 وطلع خاوتي، السعر يبدا من 5.5 وطلع خاوتي. كاين ذكور كاين اناث. هاي سلعه ما شاء الله كما راكم تشوفوا، هاي سلعه ربي يبارك خاوتي. هاي حبطت اليوم الخميس، سلعه حبطت اليوم الخميس، انا نحبطو فيها دوكا خاوتي. هاي السلعة ما شاء الله ربي يبارك. هاي كاين من 7 اشهر 8 اشهر وطلع خاوتي السلعة. هاي السلعة ما شاء الله، ها هاي سلعه calibre وكاين les moyens، كاين سلعه calibre وكاين les moyens، سلعه مخلطه خاوتي. ونشكركم على المتابعة وعلى التعليقات تاعكم خاوتي والاهتمام، وشكرا. واللي يحب يجي عندنا مرحبا به خاوتي. ما تنساوش تدعمونا خويا ناصر، وان شاء الله كل يوم رانا نجيب لكم جديد خاوتي. انا كل سمانه نجيب في الفواياجات 4 كيما هادو ان شاء الله، وراني نسلكهم كيما هادي نتسلك ان شاء الله باذن الله. ونهار الاربعاء اذا قدرنا ربي ان شاء الله فاني نعاود لكم فيديو، انا راح نجيب دفعه واحدة اخرى خاوتي. تما السلعة اللي راني نجيبها راهي تروح خاوتي. اللي حاب يدير من جملة راهي كاينه 25 حبه moyenne، في ال moyenne مش فيها الكبار، مرحبا به. راهي كاينه 28 حبه هنا، هاي رد هنا، رد هنا. اسكت. بسم الله الرحمن الرحيم. خوتي راهي كاين هنا 28 حبه كما قلت لكم، هذه كامل الخروف، اسكت، كامل 28 حبه كامل الخروف. هاهي السلعة الشابة ما شاء الله خوتي، اللي حاب يديها يخدم على روحه مرحبا به. راهي كاينه 28 حبه هنا خوتي كما راكم تشوفوا، هاهي هاي 28 حبه خوتي، سلعه ما شاء الله صافية، لابسي مكاش عندك من هنا. انا دخلناها اليوم برك خاوتي، وسلعه سمينه ما شاء الله خاوتي. ها هي كاين 28 حبه، ها هي ما شاء الله. رد هنا، رد هنا، رد. هاي سلعه ما شاء الله. خلي يجوا باش يبانوا معايا. كاين 28 حبه، فيها حبه فراطيس، اللي يحب يديها جملة مرحبا بها خاوتي. رد هنا، رد هنا، رد هنا. سير. خليها حبطو، خليها حبطو. بسم الله. كاينين هنا عندنا خالتي خرفان، ها هم ما شاء الله ثلاثة، كاين 5 حبات. بينهم حكم كل واحد وحده باش يبانو. ها خروف ما شاء الله. ها زيد اللي موراه هذاك، ها قرن شبوب ما شاء الله، راهو صغير هذا، انا موراه 4 هذا، ها ما شاء الله. زيد هذا كذلك normalement راهو 2 هذا، ها هو normalement راهو 2. زيد هذاك تحتاني هذا، خليه خليه. اطلق.